تختين بوتين حروف مقطعات كته هو حرف ق حروف مقطعات كته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را كاف ها يا عين صاد طه طاسيم ميم طاسيم ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون بلا طریقہ الف لام میم اللہ دوسرا طریقہ الف لام میم اللہ تیسرا طریقہ الف لام